أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد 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 لله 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 رب العالمين عالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك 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 يوم الدين يوم الدين يوم الدين إياك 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 نعبد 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 وإياك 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 نستعين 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 اهدنا الصراط اهدنا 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 الصراط صراط المستقيم مستقيم مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين